اللي يجيب الصح اسرع هو الفايز. ابدأ. راح ابدا انا اول شيء. 0 صح، 0 صح، 0 صح. طلعت هاي. 1 صح. يا الله. 2 صح. يا الله. 0 صح، اقصد 1 صح، 2 صح، 1 صح. شنو 1 صح؟ 2 صح، 1 صح. طلعت هاي. 2 صح، 0 صح. يا الله، شنو السالفة؟ 1 صح، 2 صح، صحيح. ابدي مريم. 1 صح، 2 صح، 1 صح، 2 صح، 1 صح، 2 صح. okay، 2. 2 صح، يلا استعجلي. 1 صح، 2 صح. شلون؟ 1 صح، 2 صح، 3، 4 صح. الآن مع محطم الأرقام بالخزانة مصطفى جليل. إلى متى؟ أريد مستويات حبايبي، تعالوا أنتم المتابعين لازم تحدوني، أسوي. أدور مستويات، أنا بعد ما أقدر التحدي. ما يصير. التحدي جاي، انا راح اسوي.